ஆ بتحية الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي إكين إف أم يمسي حرمتي فنربي رنجان هيا بالعربية فوان منى جسمان seterusnya sidang pendengar ikim yang dirahmati Allah sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rusdi alias akan dibantu oleh pelajar saya Hana untuk sesi yang seterusnya insya Allah. Tema perbualan kita untuk minggu ini ialah berkenaan dengan belajar bahasa Arab. Hana akan membantu saya berbual mengenai tema ini insya Allah. Tafadzali ya Hana. كيف ترفع مستواك في اللغة العربية يا أستاذ؟ ما معنى كيف؟ بقي ترفع ما معنى ترفع؟ كم من مستواك ما معنى مستوى؟ برستاسي ك كا كم نعم ما معنى مستواك؟ في اللغة العربية ما معنى في؟ في اللغة العربية دي دالم عرب نعم اسأليني مرة أخرى كيف ترفع مستواك في اللغة العربية؟ يا أستاذ أفتح القاموس ma'rifati Ma'ani Al-Kalimat Ma al makna ma Aftahu Saya membuka Al-Qamus Kamus ma'rifati Ma'ani Al-Kalimat Ma al makna ma li Untuk Ma'rifah Mengetahui Ma'ani Ma, ma, ma makna Ma'ani Makna-makna الكلمات قلكتاين نعم اسالني مره اخرى كيف ترفع مستواك في اللغه العربيه يا استاذ افتح القاموس لمعرفه معاني الكلمات ثم السؤال الثاني. ما هو الكتاب الذي تقرأه باللغة العربية يا أستاذ؟ ما معنى ما هو؟ أبكا إيه الكتاب بكو الذي يم تقرأه ما معنى تقرأ؟ Membaca taqra'uhu kamu membacanya nah bil lughatil arabiyyah apa maknanya hu? dalam bahasa arab Naam is'alini maratan ukhra oh. ma huwa alkitabu alladhi taqra'uhu bil lughatil arabiyyah ya ustaz aqra'u Al-Qisas Lil-Affal Ma makna Saya membaca Al-Qisas -al Cerita-cerita Lil-Affal Untuk kanak-kanak Naam Isalini marutan ukhra Ma huwa Al-Kitabu Al-Ladhi Taqra'uhu باللغة العربية يا أستاذ؟ أقرأ القصص للأطفال، ثم السؤال الثالث: ماذا حصلت في نتيجة اختبار اللغة العربية يا أستاذ؟ ما معنى ماذا؟ أبكى ماذا حصلت؟ apakah yang kamu telah perolehi؟ نتيجه اختبار ما معنى في؟ dalam natijah ما معنى النتيجه؟ keputusan اختبار ikhtibar. ujian اختبار اللغه العربيه ما معناه؟ ujian bahasa Arab nah. اساليني مره اخرى ماذا حصلت في نتيجه اختبار اللغه العربيه يا استاذ حصلت على الامتياز على الامتياز ما معنى الامتياز تمرلم في كل مره ما معنى في دلام كل مره ستبقى لي نعم اسالني مره اخرى ماذا حصلت في نتيجه اختبار اللغه العربيه Ya, Ustaz Hasil tu ala al-imtiyaz Fi kulli merah. Kemudian saya akan bertanya kepada anak Menggunakan soalan yang sama Soalan yang pertama Kayfa tarfa'ina mustawaki Fi al-luwati'l-arabiyah Ma Bagaimana kaifa? Kamu mempertingkatkan Mustawaki Ma mustawaki? Prestasi kamu Di dalam bahasa Arab Kaifa tarfa'ina Mustawaki Fi al-lugatil يا أسأل الأستاذ عن الكلمات التي لا أفهم معانيها ما معنى أسأل برتانيا أسأل الأستاذ سايا أستاذ عن الكلمات ما معنى عن ما معنى الكلمات كلمات التي yang لا أفهم، ما معنى لا أفهم؟ سياتي تفهمي معانيها معنى معنى نعم، أسألك مرة أخرى يا كيف ترفعين مستواك في اللغة العربية؟ يا حنة. أسأل الأستاذ عن الكلمات التي لا أفهم معانيها، السؤال الثاني، ما هو الكتاب الذي تقرأينه باللغة العربية؟ ما معنى ما هو؟ أبكاه إيه؟ الكتاب بكو الذي ين تقرأينه كامو مباتشينا باللغة العربية دالم بحس عرب أسألك مرة أخرى ما هو الكتاب الذي تقرأينه Bil-lugatil-arabiyah Ya Hana Akra'u Al-akhbar Wal-majallat Ma'a ma'ana Akra'u Saya membaca Al-akhbar Surat kabar Wal-majallat Dan majalah-majalah Na'am Asaluki maratan ukha Ma'a huwa al-kitabul-lazi تقرأينه باللغة العربية يا حنان أقرأ الأخبار والمجلات ثم السؤال الثالث ماذا حصلت في نتيجتي ماذا حصلت في نتيجة إختبار اللغة العربية ما معنى ماذا حصلت في نتيجة ما معنى في نتيجة Dalam إختبار اللغة العربية عَرَبْ. نعم ماذا حصلت في نتيجة اختبار اللغة العربية يا هنا الحمد لله تفوقت في اختبار اللغة العربية ما معنى تفوقت سي الله من دبت في اختبار دلم اجيان اللغة العربية عرب نعم أسألك مرة أخرى ماذا حصلت في نتيجة اختبار اللغة العربية يا حنا الحمد لله تفوقت في اختبار اللغة العربية بارك الله فيك بهذا انتهى وقت البرنامج <سؤال> ونترككم في رعاية الله تبارك وتعالى وإلى اللقاء. untuk cadangan dan pandangan sila emailkan kepada arabfm.mind. واسلاموا عليكم ورحمة الله وبركات. جملة كتبوا بالساعة.